انا غادي نمشي للسوق انا وعسول نتقداو شوية ونرجعوا. عسيله، رد البال لولدنا وجيب معاك les couches. النمرة 5. سيدي احمد ضيف عندنا حي نازل، سيدي عندنا حي نازل، المفاتن خيوط المغازل. والسلام عليكم ومبروك عواشرك القنفود. الله يبارك فيك. اش حب الخاطر سيدي عسيله؟ ها البريوات، ها الشباكيه، ها التمر، مرحبا بك. دير لي كيلو كيلو من الحاجة وصيب في الثمن، راكم كتزيدوا فيه في هذا رمضان، ورخفوا على الدراوش شويه. ما يكون غير خاطرك. وشحال داير السردين دبوش؟ السردين داير 50 درهم اسيدي. 50 درهم ياك لاباس؟ واش حنا عايشين في بلاد فيها جوج بحوره والحوت؟ 50 درهم ولا لا؟ واش غير رمضان يدخل وانتم نبداو تاكلوا في الدراوش ولا شنو؟ هادشي اللي عطى الله، انا شريته غالي ورايح معاك في البراكه. واخا دير واحد نص كيلو، حسبي الله ونعم الوكيل. واسي خرفوش، شحال دايرين هاد السطوله ديال الوضوء؟ السطل ديال الواضو 10 دراهم وديال الحمام 5 دراهم. صافي، 16 الوحش هو هذا نيشان. واسي قردوش، شحال دايرة مطيشه؟ مطيشه 10 دراهم باقية جديده. دير واحد نص كيلو دير، والله يحسن عوان درويش في هاد سيدنا رمضان وصافي. وعباد الله تكيسوا على الدراوش في هاد رمضان، راه حشومه تزيدوا في كل شيء، راه اليوم الدنيا وغدا الاخيره.